انا النشاطات الفنيه ديالي دابا كلها ما وقفتهم، عندي مسرحيه، عندي تصوير، عندي برنامج، عندي بزاف د الحوايج، حتى نرجع من لا تورني ديال فيلمي مع نبيل عيوش، ونرجع من مهرجان كان. الحمد لله الفيلم يتعرض في كان. نعم. في هذه المشاركه ديال كان شنو تيميزها كاضافه، يعني شنو تنتظري ان تضيف لك كممثله؟ وباش ما كتكوني ممثله مبتدئه مغربيه تمشي لهذوك الاجواء مع فنانه كبار وخبرات اكبر منك ومستوى اكبر منك، وهذا يكفيني الشرف بانني ولو خديت ولو جمله تبقى معاوناني في المسيره ديالي معهم كل واحد اللي غنتلاقى به من الفنانين الكبار. ديجا سي بوكو بو موا. ما تتخافيش من ردود الفعل اللي غيخلف هذا الفيلم بحكم انك كانت فيه مواقف جريئه ويمكن اول مره غادي تباني في السينما؟ ماشي اول مره غنبان في السينما بجرأه باغي، حنت بنت بواحد شويه الجرأه مؤخرا في فيلم الفروج غير على فخاضي وقعت حاله كبيره. انا بالنسبه لي فيلم نبيل عيوش اول مره كندير السينما، اول مره كنخدم السينما الحقيقيه وكندير شي حوايج انا حاسه بها. حنا في الوقيته فاش كنا خارجين كنت في الاول انا فقط مساعده مستشاره فنيه في الفيلم، عمرني ما كنت غنلعب البطوله. بقوت ما تاثرت بالعاهرات اللي شفنا، وبقوت ما تاثرت بداك العالم وبداك الجو، الليله ديال التورناج قررت بانني غنلعب البطوله ديال داك الفيلم، وقررت باش نديكاجي ديك المعاناه كامله اللي كيعانيو دوك البنات. ماشي اي وحده، هو كيف ما كتعرفوا نبيل خدا بنات الزنقه هذا المعقول الفيلم، ولكن الدور ديال نوها كان خاصه ممثله عندها واحد المعايير وتقنيات في شكل، وكان خاص جرأة كبيره. وانا عارفه بانه ما كايناش ممثله في المغرب تقدر دير فيلم باغي، دور عامله جنسيه، دور مومس، وكاين مشاهد قويه. هي كاين اللي ما كيفهمش في السينما واللي ما قاريش غادي تبان ليه مشاهد عرا.